رجعت لكم مرة ثانية، وهاي بديت حمست اللحم والبصل. هسه راح اخلي عليه الفاصوليا الخضراء. انا حطيت الفاصوليا الخضراء وراح اخليها تنحمس. طبعا مجمدتها اني، اثرمها، اغسلها واثرمها واجمدها، من احتاج اطلع من عندها. هذا فد يوم اطلع لكم تجميدة البامية اللي يعني كلها تعرف والله، بس خاف اكو مستجدين. فنكمل الحمس مالتها ونرجع، لان دا اصور واشتغل وحدي. فهسه شوف الوضعية شنو. نجي نحضر المعجون، نحضر بهارات او بس فلفل حار اخليه. انا ما اخلي بهارات، ما احب اخلي بهارات. ارجع لكم مرة ثانية. شوفوا دا يذبل هنا عندي الفاصوليا الخضراء شلون دا تذبل، فبعد يراد لها حمس اكثر، اذبلها اكثر، بعدين اخلي لها معجون. الحمس عندي كمل، فانا راح اخلي المعجون حتى شوية ينحمس ويا اللحم والفاصوليا. بسم الله الرحمن الرحيم. انا راح احمسه وارجع لكم، لان لازمه كاميرا بايدي والايد الثانية لازمه بيها الشفشوف. انا حمسته كملته، فعندي هنا المي مالت اللحم راح اخليه فوقه. بسم الله. شوفوها المي مال اللحم، طلعت اللحم سليته وخلصت على صفحة، وهنا فهسه ايش راح اخلي؟ راح اخلي ملح وفلفل اسود، فلفل حار. بسم الله. هاي ملح شوية، هنا هذا فلفل حار. هاي هي قليل، واخليها. وشلون قامت فوق؟ هنا بدلت الجدر لان ذاك شوية صغير، حولته بهذا الجدر. هاي راح تكمل تثخن واطفيها قد 10 دقائق. هنا هذا التمن هم كمل عندي، صارت بيه حكاكة. هنا أنا كملت عندي تقريبا. هنا طفيت التمن والمرقة شوية وطفيها بس تثخن. هاي كملت عندي المرقة، شوفوها ثخينة. هسه صبها شوفها طعمها كلش طيب، واكو ناس يعني كل من يسويها على طريقته، كل من وطريقته يشتغلها هاي المرقة. سهمكم العافية حبايبي، لا تنسوا الاشتراك بالقناة، تعليقاتكم الحلوة. هنا هاي كملت المرقة، طفيتها طبعا، ثخنت وطفيتها. وهنا تمن هم كمل عندي، فصبيت الأكل. وهذه شوفوها ثخن، طعمها يخبل. لا تنسون الاشتراك بالقناة، تعليقاتكم الحلوة، وسهمكم العافية، ويا ربي الصحة والسلامة. هاي هنا طلعنا براس السنة، رحنا الكرادة تقريبا ساعة ورجعنا. هو الدرب يكفي انه ساعتين روحة وساعتين جاية، لين ازدحام مو طبيعي. فافترينا شوية، تونسنا، صور الهجورة، جبنا حلويات شغلات، وكان عيد ميلاد فاطمة فجبنا كيكة ورجعنا للبيت. كل عام وانتم بخير.